في الإمارات سيكون هناك إماراتي جديد، في الإمارات سيكون هناك إماراتي إسرائيلي. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדישנו. שלום, يا مرحبا الساعة والله صايمين الأخوان. He's my brother, you know, Israel. هالقرار وهالاعتماد بس للصهاينة، بس للإسرائيليين. ما يدور في دبي وما يحدث في دبي سوف يفاجئنا بولادة إسرائيل جديدة في الخليج.